السلام عليكم ورحمة الله السادة متابعي قناة الشيف أحمد. مرحبا بكم في فيديو جديد، واعتذر يا جماعة على الانقطاع. ظروف خارجة عن إرادة. إن شاء الله تزول ونرجع تاني للفيديوهات. الليلة حابب أشارككم فيديو مع اقتراب عيد الضحية عن الشربوت السوداني، وهو عن شراب أو عصير بيتعمل من البلح، وبيساعد في هضم اللحمة وكده، عنده طعم حلو معروف يعني. نبدأ طوالي في الفيديو. بهارات صحيحة اللي هو قرفة وعرق أحمر أو غرنجان. طبعا الكمية حسب الكمية البلح اللي عندك. أنا عشان الغرنجان ما عندنا متوفر، فحبيت أقسم جزء وأخليه للعيد، وده جزء عشان أوريكم الفيديو. عشان كده بسيط، لكن تكتر الغرنجان. هنا حجيب شاش بتاع مطبخ أو قطعة نظيفة، لكن أفضل شاش طبعا لو متوفر. وهاخد فيه الهبهان والجنزبيل. الجنزبيل أحسن طبعا يكون مسحون، لأنه يكون نكهته قوية ما زي العادي، و هو بتخطى في الشاشة عشان ما يطلع في الشربوت. وحبة قرنفل. هنربط القطعة بخيط أو بأي شيء ممكن تخلي البهارات داخلها، هتطلع النكهة بتاعتها بس. وهنحطها في الحلة، نضيف لها موية ونخليها تغلي على كده. زي ما شايفين ده خيط عادي هيتربط كويس. احنا عايزين النكهة بتاعتها بس، يعني ما عايزينها هي ذاتها. البهارات الصحيحة الكبيرة تتخطى عادي لأنها ممكن تتصفى، لكن ده الجنزبيل وكده أحسن يكون. ممكن تاخده عادي، لكن أحسن يكون في القطعة. هنا ضفت موية حارة، هاخده في النار يغلى لحد ما الغرنجان والقرفة تطلع النكهة بتاعتها، والموية تبقى لونها أحمر شوية. حتى من بعد ذاك هضيف عليها البلح. زي ما شايفين بالطريقة دي. البلح عندي حاجة بسيطة، حوالي نص كيلو أو حاجة بسيطة يعني، ما بس للفيديو بس يعني طبعا. لكن معروف بيكون بيتعمل في الضحية، بيكون بكميات كبيرة، بيكون في حلة كبيرة. لكن دي حاجة بسيطة بس للفيديو. فأنتوا ممكن تضاعفوا كمية البلح، تضاعفوا معه كمية البهارات. ده هنا عرديب. العرديب بيديه حموضة شوية، هضيف له عرديب وكركديه. كركديه هضيف زي حوالي كوباية شاي صغيرة. كركديه برضو بيدوه حموضة وبيدوه لون أحمر. ممكن تستغنى عن الحاجات دي، لكن أفضل جربوها بالطريقة دي. كده ضفنا العرديب. وهضيف حلمر أو أبريل. الأبريل لأنه فيه الزريعة فبيساعد، وفيه النكهات البهارات بتاعت الأبريل، فكويس. فقطعة صغيرة لو عندك أبريل من رمضان. لو ما عندك أي قطعة بتاعت صغيرة بتاعت عيشة، ممكن تنزلها فيها. هنا شايفين اللون بقى أحمر. طوال هضيف الموية للبلح. هزيدها لأنه الموية ما كفاية. هزيد طبعا حسب كمية البلح. طبعا الشربوت ما عنده مقادير معروفة، هو الحاجات اللي فيه هي المعروفة، لكن الكمية حسب مزاجك انت وحسب انت بتحب شنو بتكتره. كده نحن أضفنا الموية، و هنقلبه تمام، ونقفله بقفل كويس، ونحطه في حتة دافية. بياخد حوالي يومين أو يوم ونص، بيطلع مظبوط تمام من غير أي إضافة خميرة. يا جماعة الخميرة بتخليه يخمر ويبقى مسكر،
وأسكر كثيره فقليله حرام. فالخلطة دي ما فيها أي خميرة، زي ما شايفين قدامكم ما فيه أي حاجة. شايفين ده اللون بقى أحمر قبل ما يعني يتخمر، يعني قبل ما يقعد يومين. هو طبعا مش بيتخمر لكن بيتحلى يعني، البلح بيتحلى مع البهارات وكده. فالفهم كله ان هي المشروب ده بيهضم اللحمة، ومشروب جميل. هو غير رمضان، غير العيد وكده، بيتشرب في اي وقت. هنا انا قفلت بالطريقة دي، خدت له ورق بتاع زبدة عشان يحبس الهواء. طبعا الاكياس ما كويسة، بالذات مع السخانة ما كويسة الاكياس. الا ممكن لو برد ممكن تاخد كيس، لانه الكيس بيكتم الهواء شوية. فشايفين ده تقريبا يومين، يعني يوم ونص، يومين. هنا اضفت بارد بس ما صورت والله. اضفت سفن اب. ضيف عليه سفن اب بيديك اللذعة بتاعت المشروبات الغازية. وزي ما شايفين ظاهر معاكم بالطريقة دي. ده كده جاهز تلج وطوالي يتقدم. ما شاء الله طلعت حاجة جميلة والله. شايفين اللون أحمر، يعني مع إنه الغرنجان ما كترته أنا، لكن العرديب والكركديه مدينه طعم وحموضة كده، اللسعة بتاعت الشربوت. فبس كده، ده الفيديو الليلة بتاع الليلة خفيف. وما تنسوا الدعم يا جماعة بالاشتراك والمشاركة. وتاني بقول لكم يعني أنا آسف للانقطاع. إن شاء الله بحاول ما انقطع منكم، وإن شاء الله القناة ترجع زي ما بدت إن شاء الله. مع إنه نحن لسه في البدايات، لكن شوية قللت الفيديوهات. ظروف إن شاء الله تعدي. هنا بيتكبى في كاسات أو كبابي، زي ما شايفين تقيل. ف خدت له تلج وكده جاهز للتقديم. بيتشرب طبعا بعد اللحم طوالي لكن طبعا نحن في الضحية الناس ما بتقصر، بتشربه طوالي اليوم كله قبل اللحمة مع الشاي، مع لأنه مشروب عجيب والله. حاجة سمحة جديد، بالذات في الضحية. ولو ما اتعمل في الضحية بيكون الجو بتاع الضحية ناقص. ده بيكمل الجو بتاع الضحية. شايفين تقيل ما شاء الله. يومين بس من غير خميرة، من غير أي حاجة. ما تعملوا خميرة والله أنصحكم يعني. دي الأشهر الحرم، ما لا تظلموا فيها أنفسكم. حاسس إن هعمل لكم خطبة بتاع الجمعة. فكده بس، ده الفيديو بتاع الليلة يا جماعة. ما تقصروا معانا بالشير والسبسكرايب واللايك. وورونا بالكومنتات كده انتوا ظبطتوا الشربوت ولا لسه، لأنه تقريبا أفضل 12 13 يوم تقريبا. دي الصورة النهائية للشربوت. وممكن تضيفوا سكر شوية لو إذا حابين. ونشوفكم في أمان الله. ده الفيديو بتاع الليلة، ونشوفكم في فيديو تاني إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.